coucou les filles, Azoul, صحة الفؤاد والخوت والصحة رمضانكم. دونك ساقيني وغا العرض الغركت لا فيديو تجدت وان شاء الله كنت تعجبها من لا فيديو ني عندنا كان الساقيني جيمري بيان نهضر غا في لاينر parce que l'Aïner, dernièrement, كنا نكشف مزيس زعما نهضر 10 heures et des heures في l'Aïner parce que quand même c'est un trait généralement السنور ديال السهل mais il faut تبدا تخمض l'Aïner c'est quelque chose يقعر نوك يعمل حكات parce que c'est نتي الصح نتا تسقنض لا فورم تات نتا مايلة ثلاثة l'Aïner تسقنض الديفو قالن دونك البنات اليوم راح نهضر لكم على l'Aïner كيما قُلت لكم لاينر هو الصح، لاينر هو اللي يبيّن العينين ولا forme تاع العينين، دونك أنا pour moi لاينر يلعب تقدري تقولي 50%، 50% أنا pour moi c'est le teint و50% c'est العينين وداخلة في لاينر، دونك تطويل غير في لاكوت. لاينر راك تديري هاكا وتهضر en général comme d'habitude تهضر en général دونك نسعى جel لاينر جel أما كيني ثورة forever c'est لاينر يتسدك en gel نسعى لاينر يتسن liquide داخل حتى فهمت كاينة أما كيني c'est note ultra noir وكيني ما نعرفتي c'est ultra noir نسعى vers نواكيني à feutre كي j'aime bien حمل لي à feutre les à feutre كاينة الهان مي البروبليم تفكن رابيد إلا قدت سينو تفكن رابيد وكيني فورافير إلا وكيني دارناسي لا ماركة كينيا كيف أما كيني سي أون جيل باردون سي فوالا سي أون جيل ألوغ ويكيني أفاتر وكيني تدون دار غرسن تدون تي دار غرس جوغات تخممت حوجمتها لي بانسو سعان باغ كونط لي جيل سعون لي بانسو سبيسيال دونك ان بانسو قلاقن بوغ لاينر إلا قد دياس هكا دياس على بوينت باش تستراسيمت بيان ثاتني تخممت بيان سورتو لا نوك تخممت دونك ان شاء الله هتسيا تخمر لا فيديو افتيطي ومكازا تديسيرمت لاينر وتانيك البنات فغي راك تتكريو في لاستيوس باش تكاردي متلاينير نخوت بلو لونطون en même temps دي تسفين نوار genre دايما تستقيمي نوار هذيك لا بريونس تاع لاينر نوار دونك لو سكري ذا شوث ماشي لاينر باسكو لو سكري سي بيان هاد même تاع فار ا بوبيير دو نوار فوالا امثاقي ثورة سي ان فار ا بوبيير او نوار سي ان فار او نوار دونك هاكي دممت اون فوا تخممت لاينر نكوت جوست فوكم لاينر دممت باغ اكزومبل البانسو هذه ليها كي شويه زوينة شوية استعوذمت سفلى لا بودر سي لو فارنير اتسرسمت سوف لاينر اتخممت هكا باش دياس لو نوار بوكو بلوس ويجي اون جيل تينيك استخدام لاينر اون جيل باسكو واكيني سورتو كنفدو معروف الجيل يشبح نوار بيان يتطاف مي لو بروبليم يتسد مزيد جوغ 2 3 زور تفض يسقي يساون هذه زيت ومن بعد كذا يروي هذا يخدم دونك لو سكري داش هذا تيجن هذه قيمة كان نوار إينيت سي بيان لو فارني نوار هاد تمض ان فار ا بوبيير نوار هتسرصف فوق لو تريني لاينر هتسرصف فلاس هتتبع فلاس باش هذه قيمة كني بلو لونطون نوار و ميم طون وكتد ساقرة وديرنا قبل تكوماسي تاكل لاينر الحاجة إقلان اسونسيال سي بيان تخممت ان انتي سيرن سوف الكوان كنت l'anti-cerne دممت وين المستعمل تاع l'anti-cerne زعما انت تخممت فون دو تان باغ اكزومبل تاكي سعر تاع l'anti-cerne كي سعر دو بورجوا نار سعر واقي ultra HD ميك اب فور ويجيني لي ان بو شير ويجيني لا مش فير لو بري نسكو 125 شفي غيرها من بعد كذا لي بري من بعد كوكتي دينار في لي بري دونك لو سكري ذا شوت باش غادي تبان لاينر يشبح تخممت لا تخممت لا باز جور ويكيني سي لونتيسير يتوغا قولن يتوغا لا باز تخممت لونتيسير نكوت نغا فون دو تان تسسمت بيان تيطاليمت بيان فيت ومن بعد ديكي فوا تخممت كني تروح متى دممت فاغا بوبيير يقلان قلو بيج فوالا يقلان ترونسبارون روز نار بيج دممت كان هكا
عاد دممت تخممت في السفل تاع نكوت باش كي قالت يستومبي باسكو معروف لونتي سيرن لو فون دو تان معروف في الزيت دونك كيما جا نستعمل لاينر لونتي سيرن 2 3 زوغ الحامو هذه يغالا اللي تميل كويثينا دونك نكوني قناص تثبيت تخمض بور فيكسي لو لونتي سيرن ينم نغ لا باز ينم تفيكسي لا كولور غينيا bleu nude une fois fixé la couleur nude عاد صرا تخمض لاينر ينم دونك لاينر كوني دير لانت بزاف بزاف لي مارك وبزاف الانواع وبزاف الاخر دونك لاستيوس غادي نغسل قد هذا اون جينيرال لاستيوس باش تقيم لاينر بلو لونطون ولاينر دائما لا تستراسي اون نوار سي بيان لو فار ا بوبيير اون نوار اون فوا فوكم تستراسيمت اتخممت الفار ا بوبيير سوف لو تري لاينر اون نوار وبلا ما ستمت لا باز نكوت لا باز وسعيمتها الفون دو وسعيمتها نونتي سان خممت لو فون دو تان دونك فوالا j'espère répondre à côté. أكيد فينا اتفهمت ابيبري دونك هادسير كان كنفاقي شويه ابان و دوماج زمير غير باسكو فيلمي تفوسيو مي لقيتو عينير إلها دونك تخمر لا بوانتينس دياس بيان مي لو بروبليم كو لاينر يتروحو افاتر بور موا كيسير خدمة مي يتروحو او بو دو 3 4 اور هذا فارا كاينه سفرت بالكوتي يتروح هي شويه دونك كاين لاني حمله سي بيان سا لاينر فور سي اون جيل هاد خمار تراسير بيان سي لو بانسو ان سبيسيال التراسير ومن بعد كثر نغسو في اللاينس هاد خمار الفارا بوبيير نوار يتغمي زعما مدينا يتغم 24 اور نورمال ويتلصق ويخلط لي كولور في لا بوبيير والو فوالا لي في جيسبر راك تعجب لا فيديو يا كينا كيف غالا قدام يدين مقرش يطيح مي دايني قلان الي لي في راك تجرق لهنا ان شاء الله دونك راك تدينا الصحه السحور نكوت والصحه رمضان نكوت ولا بروشين ان شاء الله غرو بيزو باي باي